كاين واحد النوع ديال الطيور كيبانوا عاديين في النهار، لكن في الليل كيوليو بحال شي غول اللي يدخل ليه بنادم بعقله يقدر يخرج منه مسطي هو ولا ولادو. بلا ما ندويو على واحد الاحساس قاصح بزاف كيعرفوه غير الرجال اللي هازين الثقل ديال العائله والمسؤوليه على كتافهم. داك الضغط اللي كيجيك فاش كتلقى راسك بزز خاصك تبدل مدينتك وحياتك كامله على قبل خدمه جديده في بلاصه اخرى. وهادشي بالضبط هو اللي عشتو فاش جاتني الانتقال من مراكش لجهه سلا. انا راجل مزوج، عندي 3 ديال الدراري صغار، ومراتي يلاه ولدت لي بنيته صغيره كملت لينا الفرحه. يعني كنا 6 ديال النفوس كيتسناو مني نلقى ليهم سكنه مريحة تسترهم في هاد الزمان اللي غلا فيه الكرا. وباش تلقى دار متيسعة يلا تكدك انت ومرتك وربعة ديال الدراري خاصك ميزانية خيالية. كان القرار ديال الانتقال جديد علينا وكنا باقي مصطومين به انا ومرتي، حيت جا في الوقت اللي حنا ما معولينش عليه. انا ولد سلا زيادة وخلوق وحياتي كلها دوزتها تما، لكن نهار خدمت وتزوجت في مراكش، وحتى وليداتي كبرتهم انا في مراكش. وبيني وبينكم حتى انا ولفت المدينة بزاف، ولات جزء مني ومن حياتي. لكن هذه هي الحياة، الدنيا مراحل، ومراكش مرحلة وسالت دابا. كنعقل داك النهار ومن ورا ما سلمت على كاع صحابي في الخدمة وتوادعت معاهم. خرجت من الخدمة بالبكا والكراطن في يدي الخدمة. قاتني العشية كنوصي الدراري حتى هم باش يصبروا على فراق صحابهم في المدرسة، وهذه هي الدنيا سنة الحياة. فراق جزء منها واخا صعيب علينا حنا الكبار، ما حساك الصغار مساكن. ديك الليلة مرتي كانت كتوجد لي باليستي والطيم طايح عليها، كانت كتوصيني باش ما نمشي الطريق حتى يصبح الصباح وتبدا الشمس كتبان، حيت انا كنت ما كنشوفش مزيان في الظلمه، والطبيب مانع ليا الطريق والسوقان بالليل. كنت غادي لسلا نوجد حوايجي وشغلنا قبل ما يتبعوني هما من بعد. راك عارفين تفاصيل الحياه جديده تما، الخدمه والكرا والمدارس ديال الدراري. ايوا صافي شديت الطريق الغد ليه ووصلت، وكانت سلا هي سلا، مدينه مضيافه اللي ديما حاله بيبان الكلشي والبركه فيها من كل جهه. لكن عاقل على حاجه واحده اللي ما تيثرتش ليا تما وبزز باش لقيتها، هي الكرا والدار الجديده اللي غنسكنوا انا ووليداتي فيها. انا دارنا والبلاد عندنا كانوا في نواحي ديال سلا، ماشي في المدينه لداخل، لكن في المدينه هي فين عشت قريت وكبرت ودار صحابي. كنت ساكن عند واحد عمتي الله يرحمها، وكانت دايراني بحال ولدها كون ما هي. والله سبحانه وتعالى قبل منها كون ما قريت ما خدمت ما درت والو، بقيت مع الدار في البلاد. لكن دابا ديك عمتي الله يرحمها دارها تباعت وفرقوا الورثه، وانا دابا جيت لنا بوحدي، ما كاين لا حنين لا رحيم. خاصني دابا نعاود نبني حياتي هنا من الاول. كنعقل ديك السيمانه الاولى دازت صعيبه عليا، كنت بين تماره ديال الخدمه، الماكله في الزنقه والناس في الاوطيلات، وتماره ديال التقلاب على الكرا ومدارس ديال الدراري. كنت كنقلب على الكرا باي طريقه، والسمساره حفظتهم واحد واحد، لكن ديما والو. ديما هي كتكون الدار صغيره بزاف، ولا كتكون في شي حي بعيد على الخدمه والمدارس، ولا كتكون قريبه وكبيره لكن غاليه عليا بزاف. كنعقل كنت بقيت كنقلب حتى واحد النهار سمعت على واحد السمسار كيعاودوا عليه ناضي ويدبر لك في الكرا واخا تكون باغي تكري حيوطه. وفعلا غير دخلت عنده كان واحد الراجل كيبان خفيف وما مساليش. عاودت ليه قصتي وهو يمشي نيشان لواحد المجرج بد واحد الساروت، وقال لي بالما بقيت فيه وغادي يدير معايا بوات المزيان انا جايكم نهضره. قال لي هاد الساروت ديال واحد الفيلا صغيره مولاها خرج شي 5 سنين دابا، كان خرج لبرا وخلاها الكرا هنايا. قال لي بالما حاجه واحده اللي خايبه في هاد الفيلا انها بعيده شويه على الخدمه ديالك، ولكن كبيره ومزيانه لعائلتك، والثمن راه ما ندويوش فيه. كان عيط على واحد الخينا تما كيعاونو، قال لي شد البيرو بالما جيت، وخرجنا ديماري الطوموبيل ومشينا نشوفوا ديك الفيلا اللي قال لي عليها. صراحه كنت غادي معاه، وداك الراجل كان فيه الضحك بزاف وكان باسل شويه، ولكن قبل ما نوصلوا كنت بعدك صراحه. لكن اللي كنت مبرزت منه هو الطريق اللي كنا شادين، كانت طريق بعيده شويه، وغادي كنفكر كي غندير ترونسبور خاصه مع الدراري. وحنا كنقربوا لديك الفيلا بدات كتبان لي المنطقه تما كي دايره. كانت واحد المنطقه بحال معزوله شويه، واصلا ديك البلاصه جات في الخارجه ديال المدينه. كانت الدنيا خاويه تما وبحال باقا كتبنى. لكن غير وقفنا، خرجت من الطوموبيل وشير لي السمسار على الفيلا، حليت امي وفرحت بزاف، لانه كانت واحد الفيلا صراحه كبيره واعره وكتبان مصايبه مزيان وناضيه. اما الا دخلتي لها غتزيد تعجبك.
كانت كبيره وواسعه بزاف من الداخل، فيها كل شيء، شجر في جرده، سطح، واحد البيسين خاوي على الدخله. عندك البيسين عا شفتو قلت هذا اول حاجه غندير هي نخويه ونعمرو. بيوت كتار والكلوارات عراض، زائد انها مصيبه ومصلوحه مزيان، وفيها واحد البني قديم وداك الزليت قديم، واحد الطرف زوين مخلط مع داك البني العصري. كانت واحد الدار واعره الصراحه، كنت غير حال فمي وش غنقول لكم، تيقوني هاد الفيلا هادي الثمن ماشي ديالها. خرجنا من انا والسمسار، رجعنا البيرو ديالو، تفاهمت معاه، خلصتو فشي حوايج، خديت السوارد ديالي وخرجت من عنده. العشيه وانا كنت تركل في وسط المدينه بحال هكاك، قال لي راسي ندوز لديك البلاصه وفعلا دزت تما، وخا طاح الظلام شويه وبانوا لي واحد 3 الناس تما كانوا دايفين. سولتهم على ديك الفيلا، اللي كنسولو تبارك الله تيقول لي ان مول الدار عنده سمعه زوينه تما، واللي دويت معاه كان كيقول لي ان غير توكل على الله، زعما راه مولا ظريف الله يعمرها دار وعايش في برا اصلا، وخاصو غير اللي قابلها لي. كانت ما قاداني فرحه، خاصه من جيت الدراري اللي كانوا يجيو لهنا وتحمقوا من الدار الجديده ديالهم والكبوريه ديالها. دات شي ايامات قليله وبين مساليت من شي مسائل ديال الماء والضوء وشويه الفراش ديال الدار، وحتى شي اجراءات ديال الانتقال ديال الدراري من المدارس، عيطت لمراتي وجبتهم، وكانوا الدراري طايرين بالفرحه. الدراري كانوا فرحانين لانني جبتهم لهذا القصر الصغير في نظرهم. دازوا الايام وانا وعائلتي بدينا كنديو على الروتين جديد وحياتنا جديده في السلا. دازت الشهور الاولى في سلام وفرحه وهدوء تام، لكن مع الوقت بدا داك الامان كيحيد شويه بشويه، وبدا داك الصوت ديال الخلعه والصداع كيشوش علينا. كانوا في ديك الفيلا بداو كيبانوا شي بلانات شويه بشكل وكيخربقوا الواحد، شي ديفوات ما بداو كيبانوا حتى فتنا ل5 شهور تما. كانت بنتي صغيره بزاف المرات كتبدا تبكي بوحدها وما كتسكتش بالبكا بالليل، زيدها في ايامات الشتا كانت كتخرج في الحيوط وواحد البروده كثيره كتدخل العظم وكتخليك تقفقف بزز منك. زيدها شي بلانات اللي باقيين دابا ما كيبغيوش يدخلوا ليا راسي، بحال الكوزينه اللي كانت مره مرتي كتجي تسولني واش انا ولا الدراري اللي كنرونوها وكنبدلوا الحوايج من بلايصهم تما. انا ديما كنبرد الامور وكندير فيها الطبيب اللي مرتو هي انا من الشقه والتربيه، وكنت فين تحط حوايجها وتجي تلصقها فينا. لكن من بعد اكتشفت انها كان عندها الحق، وهاد الفيلا شي حاجه فيها ما هياش. واحد الليل وبالضبط مع ديك الوحده الليل تقريبا صليت العشاء، تعشينا وكلشي مشي ناس، وانا في البدايه ديال الناس وكنكمع، كنت غير الناس صافي شويه حتى كنفيق على غوته جايه من حدايا. ديك الغوته كان زعزعت البيت كله. تلفت بالزربه لقيت مرتي واقفه حدايا الفوق ومخلوعه، كانت فوق في الداري كتغوت وسط الظلام بحال هكاك، نط مخلوع وما فاهم والو. سولتها مالها، وفي نفس الوقت شاد التليفون بيدي وكنقلب على البيل باش نشوف واش طاري حدايا. شعلت البيل ولقيت وجهها صفر كله خلع ومفيكسي عينيها في واحد البلاصه. سولتها وانا مصدوم مالك علاش غوتي؟ بقات ساكته واحد شويه وهي تلفت غير بالزز وهي كتشوف غير في ديك البلاصه. كانت قالت لي بواحد الصوت متقطع انها فاقت على غفله وشافت شي حاجه طويله بزاف حاضيانا وحنا ناعسين. قالت لي بين ما ديك الحاجه كانت طويله لدرجه انها قريبه للسقف، وزادت انها من نهار دخلت لها الدار وهي كتحس بشي حاجه ماشي هي هذيك، غير ما كتبغيش تقول لي وتبرزتني انا ولا تخلع الدراري. لكن اليوم قالت لي بين ما تاكدات وشافت داكشي بعينها. انا كنت غير مصدوم في ديك اللحظه، وكنت كنسمع داكشي اللي كتقول لي المدام، حيت اول مره كنسمع هادشي. والصراحه انا ما عمري ما ديتها بشي حاجه ولا حسيت بشي حاجه ولا حتى شكيت زعما ان كاينه شي حاجه. لكن من ديك الليله وليت مبرزط وداير بالي بزاف مع الدار اللي كان كيسحب لي انها هوته وما كاينش بحالها. الليله حاولت نبرد الامور وبديت كنقول لمرتي يا ودي قولي عاد ولا مشطى الرجيم، راه يمكن حيت كنتي سهرانه مع البنت هيتي بزاف، واللي شفتي غير كانت غير حلمه ولا شي حاجه، ولا تقدري كاع تكوني فقتي ومع قله الضوء داكشي تخيل لك هداكشي. كنت غير كنبرد فيها وباش نكملوا ديك الليله بخير وفي الصباح ندوف هادشي. تا اول مره نشوف الوجه المدام مخلوع بحال هكا. اشترك معنا. نهار الاخر فقنا الصباح فطرنا وعاودنا تفكرنا داكشي اللي داز البارح انا والمدام. كنت كندوي معاها بالالغاز باش ما يفهموناش الدراري وتخلعوا. كانت عاودت تاكدت لي انا داكشي اللي شافته بصح وماشي حلمه. هادشي زاد برزطني وخلاني ديما مشكل، خاصه ملي كنت كنكون خارج الدار. كنت كنقول زعما كيفاش انا خارج ومرتي وبنتي في شي دار اللي كلا بشكل ولا فيها شي حاجه ما هياش.
انا كنت ما شفت والو، ولكن مرتي ما غاديش نكذبها، تقدر تكون بصح كاينه شي حاجه ولا تقدر تكون كاع كتخيل، ولكن الاحساس ديال انك تخلي مرتك وبنتك الصغيره في دار كتسمع لها هاد الهضره كيجيك في شكل. رجعت هذاك النهار بالعشيه وعاوتاني جبدت الموضوع مع مرتي وبغيت نجبد منها الهضره الصراحه، وزادت شي حوايج قالت لي انه راه ماشي غير هذاك الشيء، راه كانوا كيوقعوا بلانات اخرين، خاصه شي اصوات قالت لي انها ديما كانت كتسمعهم في الدار ملي كتكون كتشقى ولا ملا هي مع البنت. وبالضبط هذوك الاصوات كانوا غالبا كيجيو من واحد الكابينه او الطواليت عندنا في وسط الدار. هادشي كله قالته لي مرتي دقه واحده وزادت وشاتني في داك الصباح. هادشي كله قالته لي مرتي وزادت روناتني، خاصه ملي قالت لي هادشي راه من شحال هادي وكيطرا وغير ما كانت كتبغي تقول لي. قالت لي بين ما هادشي بالضبط بدا شي ايامات قلال من ورا ما جينا هنا، وكانت كما قلت لكم كتحاول تبقى ساكته. وليت كنمشي للخدمه وديما راسي مع الدار بسط، وكنفكر زعما اش واقع عليهم دابا، وهادشي بصراحه اثر فيا حتى في الخدمه ودار لي مشاكل. انا وليت كنخدم وساهي، وبعض المرات كاع كنسلت وكنخوي الخدمه قبل الوقت، كنجي للدار بكري باش نكون مع مرتي وبنتي. وهاد الليله كانت اول مره غنشوف فيها شي حاجه قدامي واللي ما عاودتش ليا مرتي. كنعقل هذاك الشيء ما وقعش قدامي غير انا ولا مرتي، وقع قدامنا كاملين، كانوا حتى الدراري. ديك الليله كنا جالسين هانيين ما علينا ما بينا، كنتعشاو في واحد الطاجين تخيل حطات مرتي مجموعين عليه، كنا مجموعين عليه كاملين في الصالون، حتى شويه كيتسمع واحد الصوت. داك الصوت ديال التفرقيع جاي من الحمام الوسطاني، كان الحمام المعلوم اللي دوات لي عليه المدام. المشكله ماشي هي هادي المشكله، انا ديك التفرقعه تبعتها واحد الغوته خارجه من تما، خلات كلشي حابس الضغمه كيشوف بعضياته. شنو هادشي؟ كلشي بقى غير ساكت وكيشوف فيا. كنت انا براسي غير مصدوم وتلفت جيت مراتي وكانت كتشوف فيه واحد الشوفه ديال شتي قلت لك. كلشي كان ساكت وما فاهم والو في نفس اللحظه. الحمام كان مسدود والضوء مطفي وكنا غير حنا بوحدنا اللي كاينين في الدار. اذا داك الصوت شنو هو ومنين جا؟ نطلب الزربه جيت الحمام وواحد الكرسي في يدي. المشكله انني سمعت الدراري اللور بحال غيبداو يبكيو، وكانت مرتي مضاربه معاهم كتسكتهم. حليت الحمام وشعلت الضوء، فاذا الضوء مبغاش يشعل جبت التليفون من جيبي ودرت البيل. بان لي الحمام خاوي ما فيه والو، لكن لتحت بان لي شي جاج مهرس تما. هزيت البيل جيت البوله الفوق بان لي نصها ما كاينش، ونص الاخر هو اللي كان بان لي تما. فهمت بلي البوله تفرقعت وهي اللي كتفسر داك الصوت ديال التفرقيعه. داك اللي ما فهمناش كاملين هو داك الصوت اللي تبع التفرقيعه. داك الصوت كان في شكل منين جا وكيفاش خرج ومنين خرج اصلا. المشكل انه ما كان حتى شي واحد في الحمام كان خاوي، كان الظلام. تلفت لجي الدراري وقلت لهم راه البوله تفرقعت، الدراري راه البوله ديال الحمام وهي اللي دارت هذا الصوت. ولكن الصوت الاول كان ديال التفرقيعه، الصوت الثاني غير كذبت عليهم يا ربي تسمح لي، ولكن حتى هما في قبيلتهم حسيت بهم ما تيقونيش، لانه باين هذاك الصوت ديال الغوته ماشي ديال التفرقيعه. كملناش انا وحاولت نهدل الاوضاع، ضحكنا ونشطنا وحاولت نبدل الجو على الدراري. ايوا بقينا بحال هكا حتى ديتهم ينعسوا في بلايصهم، ورجعت عند مرتي وانا مبرزط وراسي شبعان اسئله وناوي. وصلت عند مرتي وقلت لها عندك الحق، هاد الدار ماشي عاديه، حيت ديك الغوته اللي سمعناها اش نقول لكم، تيقوني يكون سمعها اي واحد فيكم ما كانش غيزيد دقيقه واحده في هذيك الدار. اشترك معنا. لكن انا اش غندير؟ شهر كامل ديال التقلاب على الكرا وبز باش لقيت هاد الدار مزيانه بواحد الثمن اللي انا قاد عليه في سيطاتي. لكن تاني من جهه اخرى هادشي ماشي طبيعي وكيخلع وغيخلع لي الدراري. ايوا قلت عند المدام وحنا كنفكروا في شي حل، جمعنا مزيان وصلنا لواحد الحل وسط وخدام لينا كاملين. اتفقنا انا والمدام اننا غنسدو هذاك الطواليت نهائيا، غندير لي قفل وغادي نسدو وصافي. وفعلا النهار الاخر جبت النجار، درت الحمام قفل سديته بالساروت نهائيا. واللي بغى الحمام راه كاين واحد الحمام اخر اللور كان صغير شويه على هذاك اللي سديناه، لكن اش غدير اللهم صغير وهاني ولا كبير وكيخلع. اي والله كان اقل انا ومرتي والدراري عشنا واحد 15 يوم بخير ولا خير، كلشي كان لوز. ديك 15 يوم سمينا على سيده كنقول لكم، كان كيسحب لينا ان الفيلم سالا والحمام اللي تسد هو سبب الرعب والمشاكل، وإلا بقى مسدود راه الدار بلا رعب وبلا مشاكل. مرتي بقات شافت ولا سمعت والو، وحتى الدراري زادوا خادوا راحتهم تما
ولفوا الدار. هاد الحمام كان باغي يزري علينا وصافي، لكن انا ومرتي سدينا بو ما احنا خارجين من هنا حتى نخرجوه معانا. وبيني وبينكم هذاك الشيء كان كيتسحب لينا الحقيقه حاجه اخرى، حيت واحد العشيه الجمعه بالضبط من ورا ديك 15 يوم مباشره كنعقل ما كانتش الخدمه والقرايه داك النهار، كان شي عيد وطني ما عقلتش عليه. دوزنا الصباح بخير، مشيت صليت الجمعه ورجعت بحالي نتغدى ونضرب كسكسو، ضربنا بناسه. ومن ورا ديك الربعه العشيه عيطوا لي عشراني الخدمه وقالوا لي راه مجموعين في شي قهوه وما غتكمل الجلسه الا بيا. بيني وبينكم هاد الجلسه مره كتخصني، كنسي بها الروتين الخدمه وكنرجع للدار شبعان ضحك ونشاط. قلت لهم واخا اني جاي، لبست حوايجي ومشيت لعندهم دردش ونبدل الجو شويه. كنت خرجت وخليت مراتي والدراري في الدار شويه ونرجع عندهم. مشيت القهوه وسرحت تما، بقيت عاطيها غير للضحك مع الصحاب وناسي راسي، وانا جالس ناصت كنضحك وناسي الهم. حتى واحد لقيته بالضبط مع ديك جويه 8 ديال العشيه، انا جالس مجمع حتى كتجيني ابيل من عند المدام. جاوبتها عادي وقلت لها ياك ما خاصكم شي حاجه، انا شويه ونجي للدار. لكن الجواب اللي كان عند مرتي من لهيه كان غيخرجنا من ديك الدار في ديك الليله. الو اسمع محسن، جي دابا انا والدراري والبنت كاينين في الزنقه قدام الدار، جيت غير البرد على البنت. ما فهمت والو ديك الساعه. اللي عاقل عليه هو انني غير سمعت ديك الجمله خرجت كنجري بحال الحمق من القهوه. كنت خرجت بلا ما نقول والو لصحابي لا حتى شي حاجه. كنت في الطوموبيل وشديتها نيشان للدار في داك البيت المظلمه اللي كانت ديك المنطقه فين جات ديك الفيلا. وصلت لقيت عائلتي كلها في الزنقه، انا كنت ما فاهم والو. كلشي كان لابس حوايج الدار بحال الا واقع شي حاجه داخل في الدار وهاربين منها. طلعتهم من الطوموبيل وقلت لهم مالكم؟ قلت لمرتي اش واقع؟ خليت كلشي بخير. مرتي كانت هازه بنتي عندها وكتشوف فيا بالخلعه، وفي نفس الوقت مره كتلفت للدراري اللور. شويه بقات ساكته وهي تبدا تعاود ليا، قالت لي انه منين انا خرجت من الدار كان كلشي بخير. ناضت هي في الله العصر، لعبت مع الدري شويه، مشات صيبات كاسكروط لها والدراري، وراه حفظات معاهم شويه وتلقاتهم يلعبوا في كولوار لداخل. كانت لقاتهم بالما هي مشات الكوزينه مشات طيب لينا العشاء. راك واحد شويه عاودت لي بالما واحد من الدراري جا عندها وقال لها بالما جوج المرات كيدوز من حدا الحمام اللي سديناه وكيسمع بحال شي حاجه كتحرك تما. في الاول هي سمعته وتيقات وبدات كتهدن فيه وكتخوي ليه في راسو من داكشي اللي سمع، وقالت لي انه غير يمكن كيتخيل. كتقول لي مراتي ان ماشي هادشي هو المشكل هو انه هي باقا كتحاول تبرد. في الاول جاوها الجوج الاخرين ولادي الاخرين كيجريو وقالوا لها انهم كيسمعوا شي صوت غليظ وكبير في الحمام، زايد انهم كيسمعوا التخربيق والصداع بحال شي واحد كاين تما. وسولوها كاع واش انا جيت ودخلت لتما انا باهم زعما. الام اللي سمعت هادشي المدام حطات هذاك الشيء من يدها وقالت لهم اجي نوريكم شنو هادشي. كانت مسكينه باغا تطمئنهم وزعما تزعمهم شويه باش تقول لهم راه ما كاين والو. غدا وكتقول لهم راه كيتخيل لكم راه الحمام ما فيه والو حيت بابو مسدود والساروت عند باباكم. لكن وهي غاده وبالضبط غير وصلت هي والدراري قدام باب الحمام ما لقاوش الباب، لقاو غير الظلام مباشره. اشترك معنا. لقاو واحد الظلام كتير، الباب محلول على جدو كيتحرك بشويه بحال يلاه تحل. كتعاود لي مرتي ان ديك الساعه كانت هي براسها مصدومه وما فاهمه والو. كان كيسحب لها انني فعلا جيت وحليت الباب ودخلت بلا ما نقول عليهم وانا كاين لداخل، واللي هرب كلشي ديك الساعه من تما ماشي هادشي. ولكن حاجه اخرى كانت غتخلي مرتي تخرج كالحمقى كتغوت وتخلي بنتها الصغيره تما ناعسه في ديك الدار الملعونه. اللي وقع انه في اللحظه اللي شافت الحمام هكاك قدامها بغات تاكد لنكون انا كاين تما. عيطات لي بسميتي وصدق الظلام، غير نطقتها من فمها ما جاوبها حتى شي واحد. دارت غير ثواني وهما قدام داك العجب جاوبهم واحد الصوت ديال المراه حرش شارف وقال لهم علاش سديتوا لي الباب؟ تما مراتي طار لها العقل، هزت الدراري وجرات لجيت التربيه في حضنها وخرجت كتجري في الزنقه بلبسة الدار وكتغوت بحال شي حمقى. الدراري تا هما طاروا وكانوا كيغوتوا. وهذاك الوقت بالضبط فاش خرجت وعيطت لي بالتليفون وكانت كتبكي. كان عقل هذيك الليله في الطوموبيل كانت كتحلف عليا باليمين تموت ولا تزيد خطوه واحده في ديك الفيلا.
ايوا واش غنقول لكم، بقينا تما في الطوموبيل حتى 7 الصباح. كنعقل فقت ودخلت بوحدين جمال اللي غنقد عليه باش نشوفوا فين غنمشيو تاني. كنعقل حليت الدار، ضربني واحد السكات في شكل كان تما، جمعت شي حاجه الصيكان. فجيت نخرج داتني رجلين، نتاكد جيت هذاك الحمام مصيبه نشوفوا اخر مره. وقفت فعلا لقيت الباب كان مترع والدنيا مظلمه. ضويت بالبيل ديال التليفون ولقيت كلشي كيف ما كان، خليته قبل ما نسدو. كان كلشي هو هذاك لدرجه ان الروبينيات كانوا ناشفين وما فيهم حتى قطره ديال الماء. لكن الصدمه اللي خلاتني كنت غنطيح حتى دوك الصيكان اللي في يديا وغادي نهرب هو انني غير ضويت واحد الجهه بتليفوني من ديك الطواليت، لقيت الساروت ديال الطواليت اللي كنت مخبيه انا بيدي في واحد البلاصه خاصه بديك الفيلا، لقيته في وسط الحمام طايح.